السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معنا درس جديد وفكرة فكرية جديدة. النهاردة إن شاء الله يا جماعة نعمل درس سهل وبسيط، سهل التنفيذ يعني. بأدوات بسيطة متوفرة. عندنا الجدار اللي حضراتكم شايفينه ده مدهون لون روز، تمام، أو بينك فاتح يعني، بلاستيك مطفي، لكن تقدر تشتغل باللامع أو نص لامع أو لاكيه زي ما حضرتك عايز يعني. في البداية كده باستخدام المسطرة بتاعتنا والقلم هنبدأ من بداية الجدار بتاعنا. هنقيس 30 سم من هنا كده، هننزل تحت ونقيس 30 سنتي. بعد ما قسنا 30 سنتي يا جماعة من فوق ومن تحت هنجيب اللزق بتاعنا، لزق 1 سنتي زي ما انتم شايفين، تمام كده. هنبدأ نوصل العلامات اللي احنا عملناها. هنبدأ نكرر نفس الخطوة يا جماعة من اللزق اللي احنا لزقناه. هنقيس 30 سنتي. طبعا يا جماعه بعد ما خططنا الجدار زي ما حضراتكم شايفين باللزق، الخطوه اللي جايه هنجيب قطعه كرتون زي دي مقاسها 25 سم زي ما حضراتكم شايفين، في 25 سم انا عملت فيها خط كده زي ما حضراتكم شايفين من زاويه لزاويه، خدت فيها خط. هبدا اقص قطعه كرتون اللي معايا النصين. تمام كده. بعد ما قصيتها النصين هاخد نص المربع، هو ده اللي هشتغل بيه. هنشوف باستخدام القلم الماركر، تمام، وهنبدأ نشوف هنشتغل ازاي. هنثبت نص المربع بتاعنا يا جماعة بالشكل ده بمحاذاة اللزق زي ما انتم شايفين، محاذاة اللزق، تمام. هبدأ اخطط. طبعا بخطط مباشرة بالقلم الماركر لان انا مجرب الديكور عارف ايه اللي هيطلع معايا، لكن ممكن لو خايف يحصل اخطاء تخطط بطبشيرة وقلم رصاص علشان تتفادى الاخطاء يعني بتاعتك. هنبدأ نخطط بالشكل ده تحتها بالظبط. الناحية التانية يا جماعة هبدأ من نص ابدا من نص الشكل اللي انا عملته يعني. لو حضراتكم شايفين البدايه بتاعتي، لو خدت خط كده هتيجي هنا بالظبط في النص، فانا هبدا كده زي ما حضراتكم شايفين. التاني نفس الحكايه يا جماعه. انا يا جماعه اللي عملته في الخط الاول، العمود الاول، هعمله نفس هو اعمله في العمود الثاني. اثبت قطعه الكرتون بتاعتي واخد خطوط حواليها. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا مرحله التخطيط وقبل مرحله التلوين باستخدام اللزق، هنبدا نلزق الاشكال اللي احنا هنلونها عشان يسهل معانا حكايه التلوين يعني، ما يحصلش عندنا اي اخطاء. نبدا نلزق بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. طبعا يا جماعه زي ما انتم شايفين بعد ما انهينا عمليه اللزق، لزقنا الاشكال اللي احنا هندهنها. طبعا احنا هندهن يا جماعه اللي من الداخل، هندهن الاشكال اللي فيها اللزق الصغير اللي هي دي،
تمام، دي ودي ودي تمام ودي. هنبدأ معانا لون غامق، بينك غامق او كحلي يعني، تمام، اغمق من لون الجدار، باستخدام الرولة، رولة الدهان او الفرشة، او اي اداة يعني متوفرة عندك للدهان، سواء رولة او فرشة. هتبدأ تدهن. طبعا يا جماعة بعد ما انهينا مرحلة الدهان، نستنى الدهان يجف وهنبدأ نشيل اللزق بتاعنا. طبعا يا جماعه ده الشكل النهائي للديكور بتاعنا، زي ما انتم شايفين شكل جميل سهل التنفيذ غير مكلف، تقدر تعمله في البيت يعني باقل التكاليف وباقل مجهود. لو عجبكم يا جماعه الدرس ما تنسوش تعملوا لايك وشير، لو شاركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس، ما تنسوش تزوروا قناه الورشه قناتنا الجديده، ونشوف معكم خير ان شاء الله ودروس قادمه وافكار قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.